الله من العين ما شاء الله. بارك الله فيك وفيك. قل إنما أنا بشر قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. الله ما شاء الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.